يلا ماما، يلا كده هنتأخر على الزفة. حاضر يا علي، حاضر، قربت اخلص اهو. وبعدين ما تقلقش، انا لسه مكلمة كاميليا وقالت لي ان الزفة لسه ما بدأتش ولسه كمان المأذون على وصول. عنه ماما سكلي. ايه القمر اللي انا شايفه ده؟ انت كنت مخبيه عني الحلاوة دي فين؟ بجد يا علي شكلي عجبك فستاني حلو؟ فستانك يجنن. طب وشعري؟ شعرك وفستانك وصاحبة الفستان يجننوا. ميرسي يا لولو. ما تخلينا قاعدين بقى، شكل الجوازه دي نحس ومش هتتم. حرام عليك يا علي، ايه اللي بتقوله ده؟ تقول على تكه. يلا يلا هنتاخر يا علي. يلا انت دي كانت مخبيه عني الجمال ده فين؟ يا رب الجوازه ما تتم. هايدي هاي عروسه. هاي حبيبتي. ايه بس يا هايدي، في ايه يا حبيبتي الكل ده؟ تلغي الجوازة؟ ليه يا ماما؟ جابلك حمائي وانتم متفقين على عمرو دياب؟ استرخص؟ صدقي بقى انتي ما تستهليش حمائي وانا مش عايزة اعرفك بعد كده. على رأي المثل، تمشي في جنازة ولا تمشي في جوازة؟ باظت يا حبيبتي صح؟ الحمد لله، يا دخلة باظت على غيرنا تبقى مكتوبة لنا. يلا يلا يا علي. بس يا علي لا يا علي، عيب يا علي. بس لا يا علي، لا يا علي، لا يا علي، لا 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 يا علي.